بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فضائل و خاص درود تاج۔ جو شخص زیارت جمال بے مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آرزو دل و جان سے عزیز رکھتا ہو تو عروج ماہ میں شب جمعہ کو بعد فراغت نماز عشاء کے قبلہ رخ جامع پاک و خوشبودار پہن کر 170 بار اس درود شریف مکرم کو پڑھ کر سو رہے، 11 راتیں اسی طرح پڑھے، انشاءاللہ تعالی شرف زیارت بابرکت سے مشرف ہوگا۔ درود تاج یہ ہیں، بغور سماعت فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى، كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه، والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه، والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحبي قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما۔